السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله النهاردة هتكلم معاكم عن المصروفات المقدمة. المصروفات المقدمة بتظهر في قائمة المركز المالي في جانب الاصول المتداولة، يعني تعتبر من ممتلكات الشركة او الاشياء او الاصول اللي تخص الشركة. عرفنا المصروفات المقدمة هو اي مصروف تم سداده في الفترة المالية الحالية ولكن لا يخص الفترة المالية، يخص الفترة المالية التالية. طبعا من أهم الأمثلة اللي ممكن أخدها على الموضوع هو مصروف الإيجار المقدم. هاخد مثال على كده وأقول لك لو أنا عندي إيجار مكتب من الفترة 1/7/2018 إلى 30/6/2018. أنا عندي هنا الإيجار متقسم على فترتين، 6 شهور في 2018 و6 شهور في 2019. في حالة السداد بقول من حساب مصروف الإيجار إلى حساب البنك، طبعا بقيمة الإيجار المدفوع بالكامل، وباجي بعد كده في التسويات الجردية فبعمل حساب المصروفات المقدمة وبقول من حساب مصروف الإيجار المقدم اللي يخص 2019 بنص المبلغ أو بالقيمة اللي تخص الست شهور إلى حساب مصروف الإيجار. في القيد الثاني بتاع التسويات الجردية أنا خفضت الإيجار على الفترة الحالية بقيمة النص، وحملت مصروف الإيجار المقدم في جانب الأصول المتداولة بنص القيمة، وطبعا هيترحل معايا للسنة القادمة في قائمة المركز المالي. المصروفات المقدمة والمصروفات المستحقة اتكلمنا عليها قبل كده ان هي بتخص مبدئين مهمين جدا من مبادئ المحاسبية، هي مبدأ الاستحقاق ومبدأ الاعتراف بالإيرادات أو مبدأ مقابلة الإيرادات بالمصروفات. مبدأ مقابلة الإيرادات بالمصروفات هو إنك بتحمل الإيراد المحقق أو الإيراد المعترف به خلال الفترة المالية بكافة المصروفات اللي تخص الفترة المالية الحالية واللي ساهمت في تحقيق هذا الإيراد. الإيراد المستحقة والإيراد المقدم بتتعامل معاه طبعا حسب الظروف لكل مصروف سواء كان مستحق أو مقدم. المهم في النهاية إنك لازم تحمل المصروف اللي يخص الفترة المالية الحالية فقط دلوقتي، وبترحل المصروف الذي لا يخص الفترة إلى الفترة المالية التالية. نتمنى إن شاء الله النهاردة تكونوا استفدتم معنا في الحلقة، وتابعونا واشتركوا معنا على القناة واضغطوا شير وكومنت ولايك. شكرا لكم من صفحة حسام بيج، والسلام عليكم.